السلام عليكم الإخوان الأخوات، حياكم الله ومرحبا من سوق الأضاحي عين بني مطهر برقم ليومه الاثنين 6 ماي 2024. كيف العادة غادي نديروا واحد الجولة ان شاء الله هنا في السوق باش نحاولوا نقربكم من الاسمنه ديال الخروف والخروفه وكذلك النعجه. كما كتشوفوا الخير موجود ولله الحمد هنا بالسوق. كما كتشوفوا السوق عامر والخير موجود ولله الحمد، والثمن هو اللي غادي نعرفوه ان شاء الله في هذه الجوله. نقسموا معكم هنا الاجواء ان شاء الله ونقربكم من الاثمنه ديال الخرفان هنا بهذا السوق. سوق كبير ما شاء الله، اللهم بارك، والخير موجود كما قلنا. فالاخوان والاخوات غادي نحاولوا ما امكن اننا نغطوا لكم جميع يعني الاسواق بجهة الشرق. كاين ثلاثة ديال الاسواق بمدينة وجده، سوق الاربعاء وكذلك سوق الاحد والجمعة سيدي يحيى، الخميس بني درار، السبت على ما اعتقد عين صفا اول سوق ان شاء الله غادي نديروه سوق عين صفا، الاثنين برقم، الثلاثاء اما العيون او السوق اللي كيكون العيون او بركة ان شاء الله. فبقاو معنا الاخوان والاخوات في هذه الجولة. كما كتشوفوا معنا الاخوان والاخوات هذا الخير اللهم بارك. نعطوكم الحالة ديالو. بغيتها تمريدو. كما كتشوفوا الحالة ديالو، هذا عطاو له 4500 درهم في جملة. هانتوما كما كتشوفوا 4500 وهو كيقول 6000 درهم. 6000 درهم مازال فيها ماي ولا فيها ما يدار. ياك فيها ما يدار. الله يعطيك الخير اخويا. كيقول 6000 درهم يعني قابله للتفاوض. الخير ما شاء الله اللهم بارك. هانتوما هادو مازال خرفان ياك اخويا؟ مازال خرفان. اثنين. هذا تنيان. الله يسر لك اخويا العزيز، اللهم يسر. نعطيكم الحالة ديال هاد الخرفان كما كتشوفوا معنا الاخوان والاخوات، ثم الحالة ديالهم، ومن طبيعة الحال غادي نعطوكم السومه ديالهم الثمن. فكما كتشوفوا تقريبا نسبه كبيرة ديال الخرفان اللي راها معروضة للبيع تقريبا هي غير بالجملة، يعني الفرد مازال ما هذا هو. غادي نحاولوا نعطيوكم الحالة ديالو. اخويا شحال قالنا هذا السومه ديال هذا الخرفان؟ 372000، 3720 درهم في جملة، وقال ما عطاولوش بالفرد. هانتوما كما كتشوفوا الحالة ديالهم باش تكون عندكم نظره شاملة على الخروف الاخوان والاخوات. 3720 درهم. خويا العزيز ممكن النمرة ديال التليفون؟ لا قولها باش تكون في لاخر في على الفيديو. 61 06 61 95 95 54 22. 54 22. هذا صاحب الملك ياك، كنقولوا الملك اللي بغى شي حاجة يتصل به. اللهم يسر اخويا العزيز، الله يسر لك. هادو ماشي ديالك، هادو اللي من هنا؟ لا. ماشي ديالك. اللهم يسر اخويا العزيز. انتم كما كتشوفوا الحالة ديال هذا الخرفان. صحفي ولا؟ لا ماشي صحفي العزيز. انتم الوضعية ديالهم كما كتشوفوا. سولوا احد الزبناء قال له 1900 درهم، هادشي اللي قلت ياك؟ 190000 1900 درهم. هانتوما الوضعية ديالهم 190000، 40000 ريال قل 2000 ريال. اللهم يسر اخويا. نعطيكم الحالة ديال هذا الخروف كما كتشوفوا معنا. خروف المنطقة لدغم. هانتوما الحالة ديالو. شحال العزيز اخويا، شحال السومه ديال هذا الخروف؟ 300000، 3000 درهم. السن ديالو العزيز، السن رباعي. هانتوما الحالة ديالو، 3000 درهم، 60000 ريال. اللهم يسر اخويا، الله يسر لك. كما كتشوفوا معنا هذا الخروف ما شاء الله، اللهم بارك. نعطيكم الحالة ديالو والسومه ديالو. خويا العزيز، السومه ديال هذا الخروف، السومه ديالو 5000 درهم، 500000، 100000 ريال. هانتوما كما كتشوفوا الحالة ديالو، اللهم بارك، والثمن لكم الحكم. الله يكبر بك العزيز. هاد الخرفان الصغار ديالك، شحال هادو السومه ديالك؟ 109، 109000 في جمله. 109. 109000 في جمله، وبالفرد شحال؟ ما نبيعوش فرد. ما تبيعوش بالين. هادي عاوتاني حتى العام الجاي. اه، دي توجد العام الجاي. العام الجاي. اه، ان شاء الله. حيت تاكل العلف دابا من ياك. 109 حتى العام. اييه، يعني غادي يشريوها ويوجدوها العام الجاي ان شاء الله. العام الجاي. والله ما يسر لكم اخويا العزيز، الله يكبر بكم، شكرا. خويا العزيز، نسمح غير السومه ديال هاد الخرفان هادو، خروفات هادو. واه، خروفات. خروفات. نعطيكم الحالة ديال هاد الخروفات. هذه اللي في يديك هادي، شحال السومه ديالها؟ هادي 140. 140000، يعني 1428 الف ريال. انتم كما كتشوفوا الاخوان والاخوات، 1400 درهم. وهذه؟ هادو راهم في 270. في جملة 270 الف. هادو خرفان هادو. واه، 200. خروفات وهادو خرفان. واه، هاد الخروفات هادو شحال هاد؟ هادو ساويين 170. 100، 170. الخروفات اللي راني موجه له انا التصوير 170 ياك، والخرفان 270. اللهم يسر العزيز، الله يسر لكم اخويا. لا خلق فيها القليع، لا شويه، لا. 65، هادو 260. لا، غير 100، غير 100. اه، 160 هكذاك. كما كتشوفوا معنا الحالة ديال هاد الخروفات، 100، شحال قلنا؟ 100. 160. 160 1600 درهم. هادو 260. وهادو كما كتشوفوا معنا هادو 165، 1650 درهم. الله يكبر بكم اخويا. شوف هادو. اللهم يسر. ضروري. شحال هاد الخير مني؟ راهم في 70. 70000 في زوج، يعني 70 70، يعني 1400 درهم بيناتهم. ها انتم كما كتشوفوا معنا الماعز 70000، 700 درهم، 14 الى 1000 ريال. اللهم يسر العزيز، الله يكبر بكم. نعطيكم الحالة ديال هذا الخرفان كما كتشوفوا معنا الاخوان اللي موصلنا يعني على الخرفان، الخروف الغليظ. هانتوما كما كتشوفوا الاخوان الحالة ديال هذا الخرفان، دائما من سوق الاثنين عين بني مطهر او برقم. هانتوما كتشوفوا الحالة ديالهم. هادو 3000، قلت لي شحال اخويا العزيز؟ 3000. 336 الف. هانتوما كتشوفوا الحالة ديالهم. هذا ربما قلنا الثمن ديال هذا، الثمن ديال الجملة ياك العزيز؟ الثمن ديال الجمله، وبالفرد ما عطاوكش ياك هكذا. الله يكبر بك اخويا، شكرا خويا العزيز. غير السومه ديال هذا الخروف. هذا مريض هذا. مريض ياك؟ والله يعطيك الخير. والنعجه من هنا؟ 130. 130 الف، 1300 درهم النعجه. اللهم يسر اخويا. هذه كما كتشوفوا معنا الاخوان والاخوات النعجه، نتوما كتشوفوا الحالة ديالها. خويا، السومه ديال هاد النعجه، الله يعطيك الخير اخويا؟ 95. 100، 100، 95000، 95000، 100000 قل 50 درهم. 135. هذه 135 135. 1350 درهم. 1000، سمحوا لنا معذرة الاخوان، 1350 درهم، 1350 درهم اخويا. وهادو من هنا 100 109 109000 109000. ثم كما شفتوا الاخوان والاخوات الحالة ديالهم. اللهم يسر اخويا العزيز. السومه الشريف ديال هذا الخرفان، السومه ديالهم. لا راه غير الخرفان غير كامل.